من كام سنة كنت أنا البنت اللي بتقعد تبحث على يوتيوب ما هو قانون الجذب، كيف أجذب المش عارف إيه، what is the law of attraction، وأقعد أسمع فيديوهات كتير وأحاول أفهم وأقرأ كتب عن الموضوع. لكن دلوقتي أنا قادرة إن أنا أعمل لكم الفيديو ده علشان أقول لكم ملخص خبرتي ومعرفتي في موضوع قانون الجذب، لأنه أنا كمان طبقته في حياتي. كنت مجرد بنت عايشة في أوضتها بتحلم إن هي تسافر، وبتحلم إن هي تبقى بتتكلم إنجليزي حلو قوي، وبتحلم إن هي تشتغل، بتحلم بحاجات كتير قوي. ودلوقتي أنا بعيش كل أحلامي واحدة واحدة. فخلينا نبدأ. الفيديو هيتكون من 3 أجزاء. أول جزء إيه هو قانون الجذب عمليا وعلميا وكل حاجة. تاني حاجة ازاي ان انا استخدم قانون الجذب وابدا ان انا implement it in my life، او يعني ابدا ان انا استخدمه في حياتي علشان اجذب الحاجات اللي انا عايزاها. وتالت حاجة هتبقى tools اساسية وحاجات مهمة في قانون الجذب، يعني ادوات كده معينة وحاجات معينة ممكن تستخدموها، يعني خطوات عملية علشان تشتغلوا بقى على موضوع قانون الجذب، وتشتغلوا على الحاجات احلامكم واهدافكم ان انتوا تجذبوها لحياتكم. اول حاجة ايه هو قانون الجذب؟ الموضوع بسيط جدا. قانون الجذب معناه ان كل شيء بيجذب الحاجة اللي هي مماثلة ليه. ما تتخضوش، الموضوع بسيط. بمعنى انه كل حاجة في الدنيا ليها تردد. الكون عبارة عن تردد، الذرات فيها تردد. اوكي، هي دي الطريقة اللي الكون بيشتغل بيها أصلا، لازم ترددات. إحنا عبارة عن ذرات بس إيه، فيها كثافة عالية فتكوننا، فإحنا ستيل برضو ذرات، وإحنا ستيل عندنا تردد. طيب الفكرة بقى إن الإنسان كأنه مركز طاقة، مركز تردد. أوكي، فالطاقة اللي أنت بترسلها، أو التردد اللي أنت بتكون، يعني التردد اللي أنت بتكون عليه هو ده اللي أنت بتجذب زيه. اوكي، فلو انت على تردد منخفض، تردد منخفض معناها ايه؟ معناها المشاعر السيئة، زي الحسد، زي الكره، زي الاحباط، زي الحزن، هتقعد تجذب ترددات زيك بالظبط. لو انت انسان عايش في جو الحزن هتقعد تجذب ناس حزينة، هتجذب احداث حزينة، هتلاقي حياتك فعلا بتتمحور حوالين الشيء اللي انت عايشه. لو انت انسان ترددك عالي، وترددك سعيد، وترددك متحمس للحياة، هتقعد تجذب حاجات تحمسك أكتر، وتقعد تجذب حاجات تفرحك أكتر. ده المبدأ الرسمي لقانون الجذب. العقل اللاواعي ما يعرفش يفرق ما بين الحقيقة وما بين الكذب. انت لو قلت له أنا كذا هيصدقك على طول، so easy. ما بيعرفش يفرق بين الحقيقة والكذب، لكن عقلنا الواعي هو اللي بيعرف يفرق، يقول ده حقيقة، لا ده كذب، لا ده هزار، لا ده بيتكلم جد. ده رول نمبر 1. علشان كده احنا بنستغل العقل اللاواعي في ان احنا نحط فيه ونزرع فيه الافكار اللي احنا عايزينها، علشان تبدأ ان هو يبدأ يحققها ويساعدنا على تحقيقها. تاني جزء في الفيديو هنتكلم عن ازاي، او الاسس بقى الاساسية علشان نطبق قانون الجذب في حياتنا. اول خطوة، لازم تراقبوا افكاركم، تبدأوا تراقبوا مشاعركم وتراقبوا أفكاركم. يعني إيه؟ يعني أما يطرح أي موضوع تبدأي تشوفي أنا بفكر في إزاي. مثلا جت سيرة الرجالة، هتبدأي تفكري إيه ده، أنا تفكيري إن أنا بكره كل الرجالة، أنا قرفت من الرجالة مثلا، أنا فقدت الأمل في الرجالة. هتلاقي إن أنت يعني في الحقيقة أنت عندك مشاعر معينة وعندك أفكار معينة، فابدأي شوفي إيه هي الأفكار ديت. طيب اتطرح مثلا موضوع الفلوس، فانت قلبك اتقبض كده وحاسه انه ايه، انا وضعي مش احسن حاجه، انا عمري ما هكون غنيه، يعني انا ممكن يبقى مثلا اشتغل شغلانه حلوه مش عارفه ايه، بس انا في دماغي مش مقتنعه ان انا ممكن ابقى غنيه. ابدأي شوفي انت بتفكري في ايه، وتفكيرك رايح لفين، ومشاعرك بتبقى ايه في كل المواضيع اللي في حياتك، في كل امور حياتك، في كل امور حياتك راقبي افكارك. دي خطوة رقم 1. خطوة رقم 2، اصطادي الأفكار دي، اصطاديها كده، اللي هو قفشتك. وهتعملي ايه بعد ما تصطاديها؟ هتبدأي ان انت تعالجيها، وتروحي حاطة بدلها، بدل التوكيد السلبي دوت توكيد إيجابي. توكيد سلبي يعني مثلا أنا
مستحيل اقدر ان انا انجح في ان انا مثلا اعمل فلوس كتير او ان انا انجح في بيزنس. حتى بدل التفكير الايجابي، انا عندي القدرات وعندي الطاقة وهيكون عندي فرص كتير جدا وهقدر ان انا احقق ده. حتى لو انت ما عندكيش اي اشارة في الواقع بتاعك ان ده ممكن يحصل، نو مش موجودة، هي مش موجودة. مثلا انا هيجي في وقت وهسافر وانتي مش عندك حتى باسبور، مش فارقة خالص، مش مهم بالنسبة لي، مش مهتمة. المهم ان انتي يكون عندك فكرة ايجابية عن الحاجة اللي انت عايزاها. تالت نقطة، ما تشاركيش افكارك مع اي حد، ما تشاركيش رحلتك مع اي حد. ما تقوليش لحد مثلا ان انا عندي فكر سلبي معين عن الموضوع دوت وعايزه اشتغل عليه او عايزه ابقى مؤمنه بنفسي في كذا كذا. بلاش، حتى مع الناس الكويسه واقرب ناس ليكي، لان دوت هيخلي الموضوع كانه متحمض. ليه؟ لان اصلا احنا لعبتنا ان احنا نلعب على العقل الباطن ونقنعه بحاجه معينه هي ستيل مش موجوده. فانت لما تحكي لحد، انت كانك بتاكدي لنفسك وبتاكدي لعقلك انه انا بكذب عليك، انا بحاول اعمل حاجه. فبلاش تحكي اي حاجه انت بتحاولي تجذبيها او بتشتغلي عليها لاي حد خالص، لا حلو ولا وحش. الحاجة اللي بعد كده المهمة جدا وأتوقع إن انتوا توقعتوها، ابعدي عن الناس السلبية. ابعدي عن الناس السلبية، ابعدي عن الناس السلبية. ليه بقى؟ لأن انتي بتكوني مفكرة إنه هي بس سلبية كده أنا مش هتأثر بيها والحياة تبقى عادي ومش مشكلة، معلش هي صاحبتي. هتلاقي نفسك مع الوقت بتفكري نفس تفكيرها وبنفس طريقتها وعايشة حياتك بنفس الطريقة اللي هي عايشة بيها. ليه؟ لأن إحنا بنتأثر بتفكير اللي حوالينا بشكل أكبر بكتير ما إحنا متخيلين. فأي حد تفكيره سام وسلبي وطول الوقت عمال يصيح وطول الوقت عمال يشتكي من الحياة، إحنا مش عايزين الناس دي في حياتنا، مش عايزين الناس دي في حياتنا. لأن الشكوى بتجيب شكوى وبتجيب مصايب. طول ما انت بتشتكي في حياتك ربنا مش عايزه اقول يعني ربنا هيقعد يديك، بس انت عمال تجذب لحياتك حاجات مليانه شكوى. طب ربنا قال لك اشكر، مش انت عندك نعم؟ عندك نعم بالملايين، مفيش واحده فيهم جبتها وقلت يا رب هشكرك عليها شكرا يا رب. عمال تشتكي تشتكي تشتكي، هيقعد يجي لك حاجات تشتكي عليها، هتقعد تجي لك حاجات ومصايب اكتر واكتر. انا اسفه بس دي الحقيقه. طول ما احنا مركزين في المشاكل، المشاكل هتكبر. مركزين في الحلول والحاجات الحلوه، الحلول والحاجات الحلوه هتكتر. ده المبدأ وده القانون، مش انا اللي اخترعته، هو كده. النقطة اللي بعد كده، ما تحكميش على نفسك. ما تقعديش تجلدي في نفسك وتقولي انا فكري سلبي، ويا لهوي كمية الافكار والشكوى اللي كنت بقعد اشتكيها والدراما اللي بقعد خلاص، اتس اوكي، كلنا بنغلط. ولما ترجعي تغلطي تاني ويبقى تفكيرك تاني مش كويس او تفكيرك سلبي، برضو ما تجلديش ذاتك، لان احنا كده هندخل بقى دايرة ملهاش مخرج، عاملين نجلد في ذاتنا، مش هنخلص. سامحي نفسك، ريستارت، وابدأي من جديد عادي جدا. سامحي نفسك ان شاء الله مليون مرة، ما تحكميش على نفسك وما تبقيش قاسية على نفسك. انسي كل حاجة قديمة حصلت وابدأي صفحة جديدة، كأنك بتفتحي كتاب فاضي انت اللي هتمليه، صفحة بيضة فاضية. وهتعملي ايه بقى؟ هتقعدي تخططي وترسمي كأنك الفنانة، الرسامة، المخرجة، مؤلف الكتاب، لان دي حياتك وفي الحقيقة انت فعلا مؤلف الكتاب. ابدأي ارسمي زي ما انت عايزة، احلامي زي ما انت عايزة. حياتي في المكان الفلاني في البلد الفلانية، عايشة مع شخص مواصفاته كذا، مواصفات بقى فتى احلامك. اوكي، على فكرة ده مش حاجة كرنج يعني انك تكتبي مواصفات فتى احلامك، مش لا مش كرنج. بدل ما يجيلك واحد يبقى كابوس، ها، فنكتب مواصفات فتى احلامنا علشان نبقى مركزين عليها ونجذبها ان شاء الله. عايزه حياتك تبقى عامله ازاي؟ عايزه شخصيتك تبقى عامله ازاي؟ عايزه يومك يبقى عامل ازاي؟ بصحى من كذا واللايف ستايل بتاعي كذا وبروح الجيم ولا بروح التمرين، ولا حياتك عامله ازاي؟ اللايف ستايل بتاعك عامل ازاي؟ انت هتبقي عايزه تبقي مين؟ عايزه تبقي عامله ازاي؟
اوقات كتير احنا بننسى وبنبقى عمالين ضايعين في السكرولينج على التليفون وناسيين ان هي دي حياتنا. احنا كلنا معتبرين انه ايه، هيجي اليوم اللي هعيش فيه حياتي، هيجي اليوم اللي بقى ايه هعيش فيه الحياة المثالية. ده مش هيجي، هي دي حياتك، هي دي حياتك دلوقتي اللي هي بتضيع. مفيش حد هيجي يرسم لك حياتك ويقول لك انت محتاجة تبقي كذا ولا انت اعملي كذا. مفيش حد هيجي يعمل لك ده. انت اللي لازم تقرري انت عايزة تبقي ايه، وانت عايزة حياتك تبقى عاملة ازاي. فدي خطوة مهمة جدا. ما تكتميش احلامك وما تقوليش لا ده بعيد، لا ده صعب، لا ده مستحيل. الكون اللي احنا عايشين فيه ما فيهوش اصلا كلمة مستحيل. وانت مش اول واحدة تتخلقي، انت اتخلق غيرك كتير. وكل حاجة حصلت في الدنيا، كل حاجة حصلت. في ناس فقيرة بقت غنية، في واحدة كانت عايشة حياة تعيسة بقت سعيدة جدا، حياتها كلها اتشقلبت. في واحدة كانت إنسانة عادية مرة واحدة لقت نفسها السيدة الأولى لبلد وبقت زوجة الرئيس. كل حاجة في الدنيا حصلت. فأنتي أحلامك ما هياش حاجة غالبا، يعني ما هياش حاجة جديدة غالبا. أوكي، فغيرك حققها كتير، مش مش حتى واحد ولا اتنين. فانت كل حاجه نفسك فيها غالبا في 50 طريقه ليها. فما توقفيش نفسك، ما تقوليش لا ده صعب، لا ده بعيد، لا ده مستحيل. انت اللي بتحددي. لو انت قلتي ده مستحيل هو مستحيل، لو انت قلتي ان ده صعب فهو صعب. لكن لو انت قلتي انا هبقى كذا، ان شاء الله هتوصلي لده. ده بيودينا لنقطه مهمه جدا، وهي الاستحقاق. الاستحقاق موضوع مهم جدا. مفيش حاجه هتجيلك لو انت مش مؤمنه ان انت تستحقيها. مفيش حد في الدنيا بيبقى قاعد كده ما بيعملش اي حاجه في حياته، حياته زي ما هي. مره واحده كل حاجه بتتغير، مره واحده حياته اتشقلبت وحصلت معاه احداث كويسه مره واحده كأن حظ فظيع. مفيش. الناس دي حتى لو هي ما عملتش اي حاجه في حياتها، هي اتليست عندها استحقاق عالي جدا، عندها استحقاق عالي جدا. ليه؟ لان لو انت ما عندكيش استحقاق عالي وجات لك الفرصه لغايه تحت رجليكي، هتضيع منك. لانك هتقولي انا مستحقش، ده معقول؟ ما اكيد لا، مستحيل. انا ابقى كذا ويجي لي شغلانه عامله كذا، او يجي لي واحد بمواصفات الفلانيه يبقى نفسه فيا، او اسافر. لو انت مؤمنه انها انت ما تستحقيهاش مش هتجيلك. ولو جت هتجري، تطلع بيو تجري على واحده تانية شايفه ان هي تستحقها وتروح حضناها. والفكره كلها، المشكله كلها في اعتقادك انت، هل انت تستحقيها ولا لا. الجزء الثالث من الفيديو هنتكلم فيه عن تولز او عن مفاهيم اساسيه او اساليب معينه اقدر ان انا استخدمها على طول عشان خاطر اطبق قانون الجذب، وخطوات بقى عمليه. اول حاجه، في حاجه اسمها الكوانتم ليبينج. موضوع قانون الجذب متعلق قوي بفيزياء الكم، وهو موضوع عميق، بس احنا مش هنتدخل فيه لان مش موضوعنا. احنا المهم ان احنا عايزين نعرف نستخدمه ونستفاد منه ازاي. فالموضوع ببساطة ان انت علشان تجذبي شيء معين وتكوني، احنا فاكرين محتاجين نكون في نفس المستوى بتاعه عشان نجذبه. فانت محتاجة يكون عندك نفس المشاعر والاحاسيس اللي هتكون عندك لو حققتي الحلم ده او الهدف ده. بمعنى، انت هنا let's say ما عندكيش نفسك في شغلانة معينة، نفسك في وظيفة معينة او شغلانة معينة هتحسسك بالسعادة وبالاكتفاء الذاتي، او هتبسطك ماشي. وده الشخص ده هنا، الشخص اللي انت المفروض عايزه تبقيه. تمام، سواء بقى كانت وظيفه، سواء كان لايف ستايل معين، سواء كانت مثلا جسم معين عايز توصلي له، ايا كان الهدف. شغلانتك انك تحسي نفس المشاعر اللي هتحسيها لو انت اوريدي وصلتي. لو انت اوريدي وصلتي، يعني انت مثلا هتحسي وتشتغل على نفسك، انا لو جبت الوظيفه دي هحس بايه، انا لو وصلت الوظيفه دي هبقى حاسه بايه. اقعدي مع نفسك وحسي. يعني ايه؟ يعني المكان ده مثلا في المنطقه الفلانيه في القاهره، اوكي، فانا صاحيه الصبح بدري ورحت ودخلت
دخلت الشركة إحساسي إيه، ولابسة بقى لبس وسوت جديدة وهيلز تجنن. أنت حاسة بإيه وأنت بتعملي ده؟ طب وأنت بقى بتتعرفي على ناس جديدة في الشغل، وأنت بتشتغلي الشغلانة نفسك تشتغليها، هتبقي حاسة بإيه؟ طب لو أنت عايزة تسافري طيارة، هتحسي بإيه وأنت طالعة وبتشتري مثلا شنطة السفر ورايحة عشان تسافري، أو طالعة على الطيارة، أو لما توصلي البلد لازم تحسي بالحاجة اللي انت المفروض تحسيها اوريدي لما توصلي للحاجة دي. ده مهم جدا، ده اصلا الاساس بتاع الموضوع ده. تاني حاجة هي المديتيشن اللي هو التأمل. انت محتاجة انك تكوني متصلة مع ذاتك ومتصلة مع روحك علشان تقدري انك تعرفي افكارك وتفهمي نفسك وتعالجي نفسك وتبدلي افكارك. محتاجة ده علشان تسمعي صوتك الداخلي اصلا. احنا طول الوقت مدوشين بالاصوات اللي حوالينا وبعيلتنا وباصحابنا وبالتليفون والسكرولينج وبالجامعه وبالمش عارفه ايه. احنا نسينا احنا مين وايه رسالتنا في الحياه. عارفين صوتنا الداخلي ده بيكون حي جدا وبيكون قوي لما احنا بنكون اطفال، لكن دلوقتي والحياه بقى شغلانه واتسحلنا كده اهو، فبيبدا صوتنا الداخلي يبقى مش مسموع بس هو موجود. فالمديتيشن من اولى الخطوات ان انت تبداي تحسي بنفسك تاني وترجعي لنفسك وتسمعي لنفسك. ابدأي بأبسط حاجة، اكتبي بس 5 minutes meditation لأي حاجة relaxation، عشان تقللي التوتر. اكتبي مثلا meditation for sleep قبل ما تنامي، morning meditation أو اكتبي بالعربي لو انت عايز تسمعيه بالعربي برضو موجود على اليوتيوب، كل حاجة موجودة على اليوتيوب. دخلي نفسك في عالم المديتيشن ان شاء الله لو 5 دقايق او 10 دقايق في يومك. التول التالتة هي الفيجن بورد. الفيجن بورد من احلى ويعني ألذ الحاجات اللي ممكن تعمليها، وهي انك تروحي تشوفي ايه هي احلامك وتشوفي ايه هي اهدافك وتنزلي عليها صور وتحطيها بقى قدامك في ايا كان الوضع. ممكن تبقى خلفيه على الموبايل، ممكن تبقى خلفيه على اللابتوب، او تعمليها بقى في بورد كده وتعلقيها على الحيطه. هقول لكم تركايه بسيطه، ممكن نعمل فيديو كامل عن الفيجن بورد، بس هقول لكم حاجه بسيطه. بلاش تحطوا حاجات بعيده قوي قوي قوي. يعني اعملوا فيجن بورد مثلا ل6 شهور دول، او لسنه واحده. بمعنى لو انت عندك هدف كبير انك تبقي مثلا مليونيره، ماشي، مش هتكتبي مليونيره وخلاص انتهى الامر، لا، فصصي الحلم ده، فصصيه هتبقي مليونيره ازاي. مثلا اول خطوه ان انا محتاجه اشتغل، غالبا اول خطوه لينا ان احنا نشتغل علشان اجمع فلوس مثلا، عشان ممكن بعدها هفتح بيزنس. حطي خطوات، حطي ستيبس، ما ترميش هدف كده وانت مش عارفه هو رايح فين وجاي منين. حطي حاجات معينه وابدأي بقى ايه، حطي صور للحاجه دي. مثلا انا بشتغل، فهاتي صوره لبنت قمر بتشتغل في الحاجه اللي انت بتشتغلي فيها. مثلا بلعب رياضه، صوره لبنت بتلعب رياضه، او ممكن تبقى صوره ليكي انت بتلعبي رياضه على فكره. مثلا اكل صحي، هتحطي صوره اكل صحي. ايا كان بقى الحاجه اللي نفسك تحققيها او تبقي حياتك تبقى هي الحياه ديت، حطي الصوره ديت. وطبعا بنترست ما سابش حاجه، تطبيق قمر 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 يعني في كل حاجه. في حاجه اسمها السليب مديتيشن. السليب مديتيشن معناها ان انت بتستغلي فتره قبل النوم في انك تزرعي افكار في دماغك. فتره قبل النوم مخنا الواعي بيكون خلاص بقى تعب وعايز ينام، وعقلنا اللاواعي هو اللي بيكون شغال. العقل اللاواعي ما بيقفش، بيبقى شغال 24 ساعة في ال 24 ساعة، حتى واحنا نايمين بيكون شغال، لان هو اصلا اللي بيعمل الاحلام والحاجات دي كلها. فهو طول الوقت شغال، فاحنا هنستغله قبل ما ننام. لان العقل الواعي اللي بقى شغال وبيكدح وبيشتغل او بيذاكر او بيعمل خلاص نام، والعقل بقى اللاواعي اللي بيصدق اي حاجة هو دوت اللي صاحي، اللي هنحاول نستغله. فنبدأ بقى ان احنا نملاه افكار ايا كانت بقى الافكار اللي احنا عايزينها. فممكن قبل ما ننام نعمل مديتيشن يعني نسمع مديتيشن. وممكن انت بقى تعملي ايه، عارفين الاحلام اليقظه؟ احلام اليقظه مش وحشه يعني قوي ولا حاجه، ليها استخدام حلو. ممكن يعني تستغلوا وقت قبل النوم دوت ان انتوا تقعدوا تعملوا ايه بقى، تتخيلوا الحياه المثاليه اللي انتوا نفسكم تعيشوها.
تتخيلي نفسك بقى مع فارس أحلامك، تتخيلي نفسك مع سيارة أحلامك، تتخيلي نفسك مع كل حاجة انت نفسك فيها وحياتك نفسك تبقى عاملة ازاي، تقعدي تتخيليها قبل ما تنامي، بدل ما تسمعي موسيقى حزينة. اوكي، عشان ده هيقعد بقى ايه، نقعد بقى نكذب في الحزن ونكذب في الهم. بدل ما تشوفي مسلسل رعب عشان يجيب لك كوابيس، بدل ما تشوفي دراما، بدل ما تقعدي تسكرولي على التيك توك اللي هيخلي دماغك شغاله، تنامي تحلمي بحاجات غريبه جدا. استغلي الوقت دوت ان انت تبني فيه، تزرعي فيه كل الافكار اللي انت عايزاها في دماغك. الحاجه اللي بعد كده مفاجاه شويه، وهي شات جي بي تي. استخدمي شات جي بي تي لان هو مش للمذاكره والاساينمنتس وبس. اكتبي له وعبري له عن مشاعرك وعن الليميتنج بeliefs اللي عندك. يعني ايه limiting beliefs؟ يعني اعتقادات معينه بتحجمك وبتخليكي مش قادره، صعب ان انت تحسي باستحقاق حاجه معينه او تحسي ان حاجه معينه ممكن تبقى حقيقه. عادي، صعب، كلنا بنعاني في الموضوع ده شويه. فممكن تساليه مثلا: انا حياتي كانت كذا، طفولتي كانت كذا، انا حاسه بكذا، وحاسه انه انا صعب ان انا اكون انسانه مثلا بزنس وومن ناجحه. اثبت لي ازاي دوت غلط، او ازاي ان انا فعلا اقدر اعمل ده، وشوفي هو هيقولك ايه. هيقولك كلام مقنع جدا على فكره. النقطة اللي بعد كده وهي الجورنالينج اللي هو كتابة اليوميات. بس احنا مش هنكتب يومياتنا بشكل عادي. اولا لازم يكون عندك اساسيات في انك تعبري عن مشاعرك بطريقة صحية، والجورنالينج من اهم او من احسن الطرق انك تعبري عن مشاعرك وتفرغي طاقتك في الكتابة وتعملي تعمليه. لانك لما تقعدي تبقي كاتمه مشاعر سلبيه، كاتمه مشاكل، كاتمه افكار، كاتمه كل حاجه في الدنيا، مش هتقدري ان انت تفكري اصلا. ما فيش اصلا مكان انك تقعدي تفكري في حاجات حلوه، انت مليانه اوريدي. انت كانك مثلا كوبايه خلاص مليانه من امبارح ومن اول ومن الشهر اللي فات ومن السنه اللي فاتت ومن وقت طفولتك، انت بقى شايله معبيه. ما فيش اي وسيله تفريغ. مستحيل احنا نقدر نحط احنا افكار، خلاص ما فيش مكان. فانت لازم يكون عندك وسيله ان انت تفرغي. عندك بقى ثيرابي، تعرفي تروحي ثيرابي very good، لكن اغلبنا ما عندوش الاكسس للثيرابي. فالجورنالينج هو احسن ثيرابي، احسن وسيله سهله ومتاحه. يعني ان انت ببساطه تكتبي انت حاسه بايه وتكتبي مشاعرك، ويعني وتعبري بقى كأن ما فيش اي حد هيقرا اللي انت كاتباه ده الجورنالينج. لازم تعمليه، حاولي يعني. ماشي. في حاجه بقى اسمها الايه، السكريبتنج، اللي هي كانها جورنالينج بس انت بتعبري وبتكتبي كانك اوريدي حققت اللي انت عايزاه. يعني ايه؟ يعني مثلا let's say ان انت حلمك ان انت تعيشي في بالي، او تبقي مثلا فريلانسر وقادره تلفي الدنيا وتقابلي ناس مختلفه، وقابلتي شريك حياتك الواو، واشتريتي مش عارفه ايه، ليكي حياه معينه كده، سيناريو انت رسماه. هتعملي ايه؟ هتبداي تكتبي: انا النهارده صحيت في الفيلا بتاعتي اللي في بالي ومبسوطة قوي، يا ربي شكرا يا ربي، ايه الحاجات الحلوة دي، لسه عاملة ضوافري ولسه عاملة شعري وصاحية بدري وبشرب السموذي ولا بشرب مش عارفة ايه، وعندي كلاس يوجا الساعة 9 وشوية وهسافر يعني اقعدي اكتبي بالظبط. تخيلي كأنك انت اوريدي في الموقف ده وبتكتبي يومياتك. هو ده اسمه ايه؟ اسمه سكريبتنج. اسمه سكريبتنج. تمام. من احلى الحاجات اللي في الدنيا حرفيا، من اكتر الحاجات اللي فرقت معايا انها ترجع لي الايمان تاني في اسوأ اوقاتي، ان انا اقدر اوصل لده وان انا هوصل له. اخر حاجة ومن اهم الحاجات هي الامتنان. الامتنان هو اعلى طاقة ترددية في الكوكب. فاهمين يعني ايه؟ اعلى طاقة، اعلى تردد بيكون الانسان فيه لما بيكون ممتن. انتوا اصلا جربوها لما تقفوا اللحظة. بس هقولك على حاجة، اعملي معايا دوت في الفيديو ده دلوقتي حالا. هتفكري في 5 حاجات، 5 حاجات بس انت ممتنة ليهم في حياتك، ومن قلبك تقولي شكرا يا رب، الحمد لله، شكرا ان انا عندي ده في حياتي. قولي بقى اي حاجة: عندي بيت، الحمد لله يا رب ان انا عندي بيت، الحمد لله يا رب ان انا عندي ايا كان بقى.
أيًا كان، اختاري 5 حاجات بس، وقولي شكرًا والحمد لله يا رب من كل قلبِك، من كل قلبِك، وشوفي أنتِ هتبقي حاسة بإيه. إحساس تاني خالص، كأنِك اتنقلتِ لعالم تاني وأتحداكم، بس جربوا تعملوا ده. الامتنان من أحلى الحاجات اللي في الدنيا، ومن الحاجات اللي فعلًا أنقذتني من إن أنا أتجنن في فترة من أسوأ فترات حياتي. غيّرت تفكيري كله، عملت لي shift، بدل ما كنت هانحدر بقيت يعني كده أهو. الامتنان هتعملوا ده إزاي؟ هتطبقوا ده إزاي؟ كل يوم لما تصحي مش هيخسر معاكي في أي حاجة أما تجيبي الجورنال بتاعتك الحلوة اللي انت بتكتبي فيها يومياتك، وتكتبي 10 حاجات انت ممتنة ليها. أنا ممتنة يا رب لكذا، الحمد لله يا رب على كذا، أنا ممتنة. عدي 10 حاجات وفي الآخر اكتبي الحمد لله الحمد لله الحمد لله، وحسي بيها في قلبك وبس. قومي كملي يومك. ده الامتنان لازم تكوني عايشاه في حياتك. ليه؟ لأن ربنا مش هيدينا حاجة لو احنا مش اوريدي ممتنين وشاكرين للي عندنا. سبحان الله، يعني الناس الشاكرين اللي في الدنيا قليلين، وربنا اكتر ناس بيجازيهم وبيكرمهم الناس الشاكرين، الناس اللي بتشكروا على النعم اللي هم اخدينها، حتى لو هم بيعانوا في حياتهم بس هم ستيل ممتنين. شكرا يا رب على كذا، يروح ربنا يبارك لهم في النعم اللي عندهم ويديهم اكتر. لان زي ما قلنا اصلا التركيز على اي حاجه بيكبرها. لما تركزي على الحاجات الحلوه هتقعد تكتر، لما تركزي على الحاجات الوحشه هتقعد تكتر. لما نركز على الامتنان النعم هتزيد، لما نركز على الشكوى المصايب هتزيد. هو ده القانون. التركايه بقى هنا اللي لها علاقه بقانون الجذب ايه هي؟ اول حاجه طبعا تمتني للي عندك في حياتك. تاني حاجه تمتني للي مش عندك. يس، انت سمعتي صح، تمتني للي انت لسه ما اخدتيهوش. يعني انت طبعا عارفه انت عايزه ايه، لازم تكوني عارفه انت عايزه ايه، اوكي، ومحدداه. فهتقولي let's say مثلا انت نفسك في شقه معينه، شكرا يا رب على الشقه دي جميله وواسعه وحلوه قوي، يا رب انا مبسوطه قوي. الحمد لله ان انا جبت النتيجه الفلانيه، يا ربي انا فرحانه قوي وماما مبسوطه مني وبابا فخور بيا. الحمد لله يا رب اني سافرت، ده احساس تحفه قوي، شكرا ليك، شكرا ليك يا رب على كل نعمك. ابدأي اشكري وحسي بالامتنان للحاجات اللي هي لسه مش عندك، واشكري ربنا عليها. مش عارفة إذا كان ده هيبان لكم حاجة غريبة ولا لأ، بس أنا بحب أعمل ده لأنه بيحسسني إن أنا يعني من كتر ثقتي فيك يا رب أنا عارفة إنها هتحصل. أنا عارفة إن أنا لما هدعيك بحاجة أنت هتستجيب لي فيها، فأنا بشكرك عليها وهي لسه ما جاتش. ده جزء. الجزء التاني ان انت لما تشكري اصلا على حاجه لسه ما جاتش فانت كده بقيتي في نفس الفايبريشن بتاعها اللي هيجذبها. فهمتوا بقى الدنيا بتبقى ماشيه ازاي؟ الموضوع مش سهل، انا عارفه، بياخد وقت شويه على ما تدربي مخك اللي كان طول الوقت متعود على الشكوى والايه والشكاء، الشكوى والايه شكاء بكاء، ما علينا. يعني انك تقعدي تدربي مخك ده مش سهل. I know، بس اعمليه دلوقتي قبل بكره، دلوقتي قبل بكره، لان السنين بتعدي والحياه بتعدي بسرعه. فانت امتى هتعملي ده؟ وبس كده وصلنا لاخر الفيديو. اتمنى اكون فعلا افدتكم وقدرت ان انا اثر ولو بنسبه 1%. قولولي ايه اكتر حاجه حبيتوا ان انتوا او اتحمستوا ان انتوا تعملوها. وبس اشوفكم ان شاء الله الاسبوع الجاي في فيديو جديد. باي باي.